السلام عليكم. في هذا الفيديو غنتكلم على الناس اللي كينتقدوا هذه التقنية ديال TNT. كاين اللي كيقول كذوب، كاين اللي كيقول ما كاينش، كل واحد وكيفاش. ودابا غندير التجربة حداكم باش الناس يتاكدوا، والناس اللي شاده لهم TNT او شادوا بسببنا حنايا يكتبوا لنا في التعليق الله يرحم الوالدين، ولا يكتبوا لنا غير شمن مدينة اللي شادين فيها هما هاد TNT كيستافدوا من هاد التقنية ديال TNT. بالنسبة اللي كيقول ان التلافز، واخا داك التلافز القديمين كيشدوا داك TNT، داك التلافز القديم او اي تلفازه فيها TNT خاص يكون غير داك ال source ديال TNT فيها. هذاك الارضي، داك الارضي اللي كان قديم ب l'inter اللي كان بالكحل بالاسود ما بقاش، هذاك في 2007 قطعوه ما بقاش، يعني عالميا ما بقاش. دابا ولات TNT. هاد TNT هادي هي اللي كاينه في التلافز الحديثة، يعني الا ما كانتش التلفازه وال récepteur كيدعم TNT راه ما غيشدلكش TNT، باش نكونوا متفقين على هذه القضية. بالنسبة كيفاش تشد TNT في التلفازه اللي عندها ال récepteur داخلي، طريقه سهلة. كنمشيو كنشدو ال télécommande. كاين الناس اللي عندهم في ال télécommande مكتوبة input، كاينه اللي مكتوبة source، كاينه اللي مكتوبة mode، وكاينه اللي مكتوبة كتلقى TV وهنايا، لا كله على حسب. المهم حنا خصنا غير نقلبوا على TNT، كنضغطوا على هاد source، ها هي source، ها هي. دابا عندنا في ال satellite غنولي نقلبوها ل DTV، ها هي DTV. هاد ال pièce هادي كنشدوها ديال TNT، راه déjà درنا فيديوهات عليها كيفاش تبقي تعدلها. هادي غنشدوها وغير بالطبسيل، لا عندنا الطبسيل في السطح عالي غادي يشدنا. الا كنا في المدينة، كنا في المجال القروي ولا في شي دوار ولا هادي، يعني ضروري خصنا هدايا نوليو نعليوه بزاف، يعني نعريوه من هنا ونعليوه او نديرو antenne. تقنية سهلة. هدايا غنركبو في البلاصة المدخل ديالو كما غتشوفوا. ها هي دابا شدتنا TNT. TNT كما كتعرفوا هي هادي، هاي DTV. الا قلبنا ال satellite ما غتبقاش شاده، هاي بقاتش شاده دابا ال satellite. ها القنوات ديال ال satellite، ها هادو هما القنوات ديال ال satellite. يعني حنا دابا شنو غنوليو نقلبو نردوها ل DTV. ها هي DTV دابا غتشدنا. الطريقة كيفاش كنقلبوا على هاد القنوات، من بعد كنقلبوا من هاد ال source كنقلبوا ل DTV، كنجيو كنضغطوا على مني، ها هي زر مني، كتطلع لنا القائمة هذه. mais كتطلع لنا كنهودوا لهنا لل réglage automatique او réglage antenne manuel، غنديروا هاد DTV. ها هي هاد ATV هادي ما بقاتش خدامه، ولات عندنا DTV، غنوليو نديرو ال recherche عليها. بالنسبة للدولة الا ما طلعتش المغرب، باي دولة دير recherche، اي دولة غادي يطلع لك TNT الدولة اللي انت فيها، باش نكونوا متفقين عليها. وشكرا. وبالنسبة للناس اللي كينتقدونا وكيقولوا هادشي غير كذوب وهادشي غير الاخر، وكيقولوا التعاليق، هي واحد النسبة قليله، يعني ب1% الناس اللي كينتقدونا، ولكن انتقدنا بانتقاد بناء.